صباح الفل، ايه الاخبار؟ عايز اقول لكم جودة النوم والراحة هنا في الفندق 10 من 10. الدنيا بتمطر بره، بس احلى حاجة اللي فيه مظلات، ممكن ناخد منهم واحدة. يلا بينا. حلو برضو الشتاء عشان نبقى شوفنا كل الاجواء هنا في ليتوانيا عاملة ازاي. الورد هنا والاماكن الخضراء في كل مكان. ليتوانيا معظم الاماكن فيها خضراء، عشان كده الاكسجين حاسس بيه في كل حته. الجاكيت ده عموما ما ينفعش، يعني الجو النهارده ساقع شويه، درجه الحراره 15. نغير الجاكيت وننزل تاني. الجو في اوروبا عموما غريب، يعني ممكن تشوف الاربع فصول في ساعه واحده. ده اللي انا بتكلم عليه، زي ما انتم شايفين ورايا كده اماكن خضراء وورد في كل مكان، فبيخلي الاكسجين اللي في الجو نسبته عاليه جدا ويخليك كده في حاله مزاجيه حلوه. طول ما في اكسجين حواليك وبتتنفس كويس الحاله المزاجيه عندك ممتازه. وانا قررت ازور ليتوانيا في وقت كويس جدا اللي هو شهر 5. اي نعم في مطره بس الاجواء جامده جدا. ده من أشهر الأماكن اللي بتعمل قهوة هنا من الآخر في ليتوانيا. اسم المكان كافيين اسبريسو أمريكانو، 4 يورو 20 سنت. شوف بقى الشارع ده، شايفين عامل ازاي؟ شارع صغير بس جامد جدا. شكل البيوت هنا وشكل الشوارع الصراحة جميل جدا. الديزاين عندهم في ليتوانيا هنا حاجة 10 من 10. فكر هنا هلاقي بس هي لمسة الاتحاد السوفيتي، لا في اللمسة الأوروبية كمان، لأن ليتوانيا كانت عضو في الاتحاد السوفيتي سابقا بس البلد أوروبية حاليا. شايفين العربيات دي شكلها عامل ازاي؟ ديزاين الكنايس هنا والبيوت كأنك ماشي في متحف مفتوح. زي ما احنا شايفين كده بنتمشى والطبيعة حوالينا في كل مكان. شوارع عادية في المدينة بس المنظر بتاع الشجر والمية في كل مكان، وانت بتتمشى عمال تشوف في أماكن خضراء، أماكن حيوية تخلي مودك جميل جدا. لا مدينة عالية جدا والأجواء فيها من الآخر. بارك اهو بسيط جميل، طبيعة حوالينا في كل مكان. شوفوا كده المناظر، الناس قاعدة بتستمتع بالبحيرة اللي موجودة في البارك هنا. البلد هنا في المجمل جميلة، الأسعار مش غالية، الشعب أجريسيف شوية، وده طبيعة في الشعوب اللي كانت منضمة للاتحاد السوفيتي سابقا. ده بالنسبة للناس كبار السن. الشباب أوروبيين طبعا. أكتر حاجة ممكن تخلي الإنسان سعيد اللي هو يختلط بالطبيعة، يشوف المناظر والأماكن الحلوة اللي حواليه. الناس لما بتطلع تتمشى في أماكن زي دي وكده وهي عندها ستريس أو أي حاجة، نص ساعة بالظبط الاستريس راح، جودة الحياة بقت أحسن، الكلام ده كله. الواحد لما بيصحى بدري وينزل الصبح يمشي بدري عشان يشوف الأماكن ويصور كل حاجة بيحس بالوقت. يعني دلوقتي الساعة 1 الشمس طلعت اهي الحمد لله، ولسه باقي في اليوم كتير فنقدر نعمل حاجات كتير. نطلع بقى لحد فوق. الحتة دي طلوعها صعب جدا بسبب ان كان في مطره وبتزحلق، بس طلعناها. في كوفي شوب هنا عايزين نشرب قهوة. شايفين البارك كله من هنا. اسبريسو امريكانو 4 يورو 80 سنت. دي جوه جبنة وطماطم، وده كرواسون 7 يورو 20 سنت. هنا المرتفعات في البلد كتير جدا، يعني وانت ماشي هتلاقي مرتفعات، فتطلع بقى عشان تشوف مناظر حلوة وجميلة زي دي. احنا جينا هنا في بيوت ورانا او حاجة شبه فيلل كده، بس دي بتاعت الناس الاغنياء اللي في البلد، والطبيعة حوالينا في كل مكان. امشي واكتشف عشان توصل لاماكن محدش وصلها قبل كده. شايفين السور قد ايه؟ بس لازم تدخل هنا بكارت.
منظر هنا الصراحة غاية في الجمال والروعة، صوت العصافير والشجر والطبيعة اللي حوالينا. هنا كان معتقل فيلنيوس زي ما احنا شايفين كده، ودلوقتي بقى زي مزار سياحي بس النهاردة قافل. الصبح كان مطرة ودلوقتي الشمس طالعة والجو جميل. اكتر الحاجات اللي ملاحظها هنا في البلد الشوارع نضيفة جدا، مفيش اي حد بيرمي اي حاجة على الارض، لازم نتعلم منهم الحاجة دي. في هنا سكوترز وعجل للايجار، بتأجرهم عن طريق الابليكيشن. هنا ماركت مشهور اسمه ريمي، تعالوا اوريكم. ب 13 يورو جبت من عندهم ايه. جبت الموز ده 5 وحدات، وجبت السلطه دي فريش، ده فيها سمك سلمون شبه السوشي كده، جبت 2 وده سوشي. كل ده ب 13 يورو. واحنا ماشيين بنلاقي كافيهات الديزاين بتاعها تحفه. ناس إلى حد ما كتير في الشوارع، عندهم سرعة في الحياة هنا، الناس بتجري عشان تروح شغلها، ما عندهمش وقت اللي هم يفتحوا موضوع مع حد وحديث ويتكلموا معاه. تحس إن الدنيا سريعة هنا شوية. زي ما احنا شايفين كده الحمام والعصافير اتجمعوا مع بعض، فاحنا حظنا حلو إن يجوا كده يتجمعوا حوالينا، فدي حاجة جميلة جدا في وسط جمال العاصمة فيلنيوس. ده بقى شارع الكافيهات والمطاعم، عربيات بتمشي في الشارع هنا زي ما احنا شايفين، الشارع نضيف جدا.